أنا مش خايف إنك تفهم موقف غلط، أنا خايف عليك من اللحظة اللي تبقى فيها واثق إنك فهمته صح. لأن الغلط طول ما هو غلط ممكن يتراجع، إنما لما الغلط يلبس شكل الحقيقة ساعتها يبقى أخطر من الحقيقة نفسها. هتاخد قرار وهتقطع علاقة وتكره شخص وتجلد نفسك وتدافع عن معنى وانت فاكر إنك شايف الصورة كاملة، مع إنك ممكن تكون واقف قدام مشهد ناقص، شايف زاوية واحدة ودماغك مكملة الباقي من وجع قديم. كم مرة قلت أنا فهمت وبعد سنين اكتشفت إنك كنت بس مجروح؟ كم مرة حكمت على موقف وبعدين اكتشفت إن اللي كان جواك أعلى من اللي حصل بره؟ كم مرة عقلك كتب لك تفسير يريحك فصدقته ودافعت عنه وبنيت عليه كأنه الحقيقة؟ السؤال مش إيه اللي حصل، السؤال الأخطر إيه اللي عقلك عمله باللي حصل، وإمتى الفيلم اللي اتعمل جواك بقى أصدق من الواقع. استنى، خلينا نشوف الإدراك من زاوية تانية. احنا غالبا فاكرين ان الإدراك معناه انك تشوف حاجة وتفهمها، بس الإدراك أخطر من كده. الإدراك مش بس بيقولك ايه اللي حصل، الإدراك بيقولك اللي حصل ده دوره ايه في قصتك. هل ده تهديد؟ هل دي رسالة؟ هل دي إهانة؟ هل ده عقاب؟ هل دي علامة؟ هل ده ربنا بيأدبك؟ هل ده ربنا بيحميك؟ هل ده الناس بتراقبك؟ ولا ده انت اللي حاطط الناس في دور المراقبة؟ نفس الحدث ممكن يدخل بيتين مختلفين، قلبين مختلفين، ويطلع منه حكايتين ملهمش علاقة ببعض، مش لأن الحدث اتغير، لكن لأن الواحد حطه في دور مختلف. المشكلة مش دايما في اللي حصل، المشكلة ساعات بتبقى في الوظيفة اللي احنا اديناها للي حصل. العقل ما بيحبش الفراغ، ما بيحبش يقول مش عارف، لازم يقفل المشهد، لازم يكتب عنوان، لازم يطلع سبب، حتى لو السبب ناقص، حتى لو السبب ظالم، حتى لو السبب معمول عشان يطبطب علينا مش عشان يورينا الحقيقة. ودي أول نقطة في الحلقة. إدراكك ما بيشرحش الواقع، إدراكك بيلبس الواقع الدور اللي يناسب وجعك. والخطورة مش في اللي تشاف، الخطورة في الدور اللي إدراكك سببه للي تشاف. لأنك لما تغير الدور يتغير إحساسك، ولما تغير إحساسك يتغير قرارك، ولما يتغير قرارك ممكن حياتك كلها تمشي على طريق مبني على تفسير ما كانش كامل من البداية. خليني أقربها لك من جوه البيوت. واحد راجع من الشغل ساكت ومراته بتسأله مالك في إيه؟ فيرد يقول لها مفيش. الجملة بسيطة بس جواها ممكن يتبني فيلم كامل. ممكن تسمع كلمة مفيش كبرود أو كرفض أو كأنه ما بقاش شايفها، وهو ممكن يكون فعلا تعبان ومش قادر يتكلم. ادي كل الموضوع، في نفس البيت نفس الكلمة، لكن كل واحد شايف من مكان مختلف. هي شايفة من احتياج قديم للأمان، وهو شايف من إرهاق يوم طويل. ولو الاتنين صدقوا أول فيلم، البيت يتحول من مكان للسكن لمكان للمحاكمة. هي تبدأ تتعامل مع سكوته كأنه عقاب، وهو هيبدأ يتعامل مع أسئلتها كأنها ضغط، وكل واحد يرد على الفيلم اللي في دماغه مش على الشخص اللي قدامه. وبعد شوية هتلاقي الخناقة مش على كلمة مفيش، الخناقة عن سنين من معاني اتراكمت على كلمات صغيرة. ومشهد تاني، بنت قافلة باب أوضتها، الأم تسمع الباب المقفول كعصيان، كقلة أدب، أو حتى ككسر يكبر بينها وبين بنتها. والبنت من جوه يمكن منهارة أو محتاجة مساحة أو مش عارفة تقول اللي فيها. الباب هو خشبة ومقبض وصوت قفلة، لكن إدراك الأم لبسه دور التمرد، وإدراك البنت لبسه دور الحماية. من هنا الخناقة تبدأ قبل ما أي حد يبدأ يشرح، لأن كل واحد مش داخل على الحقيقة، كل واحد داخل على معنى إدراكه جهزهوله. أو شاب مثلا قاعد على السفرة وسرحان، أبوه يقرأ السرحان كقلة احترام، وأمه تقراه كحزن، وأخته تقراه كتكبر، وهو يمكن بس مخنوق ومش لاقي جملة. نفس الوش 3 ترجمات مختلفة و3 ردود أفعال مختلفة، وكل واحد متأكد إنه فاهم صح.
وده بيحصل أسرع مما نتخيل. انت ما بتلحقش حتى تقول أنا بفسر، انت بتحس إنك شايف بجد. وفرق كبير بين أنا شايفها كده وبين إن دي الحقيقة. أول جملة فيها مساحة، لكن تاني جملة فيها حكم نهائي. وأغلب ظلمنا لنفسنا وللناس بيبدأ من اللحظة اللي بتنط فيها من الإحساس للحكم النهائي. أحياناً البيت ما بيتهدش من اللي اتقال، البيت بيتهد من المعنى اللي كل واحد حطه على اللي اتقال. ومش كل باب اتقفل معناه رفض، ساعات الباب المقفول بيبقى آخر محاولة إن حد ما ينهارش قدامك. كلمة الناس مثلا لوحدها ممكن تكشف تاريخ كامل، لأن الناس مش دايما ناس حقيقية بأسمائهم ووشوشهم. ساعات بتبقى صوت أبوك وهو بيقولك عيب، نظرة أمك وهي خايفة عليك من كلام العيلة، مدرس اتريق عليك قدام الفصل، قريب قلل منك في قعدة عائلية، أو ضحكة قديمة لسه متسجلة في جسمك. كل ده يتجمع في كلمة واحدة، الناس. وبعدين الكلمة دي تكبر لحد ما تبقى أقوى من الواقع نفسه. واحد قاعد في بيته وعايز يقول لأهله إنه هيسيب شغل ثابت ويبدأ حاجة جديدة. قبل ما يتكلم يسمع جواه الناس هتقول فشل، الناس هتقول اتجنن، الناس هتقول كان عنده نعمة واتبطر عليها. هو لسه ما فتحش بقه، بس الناس دخلوا الصالون وقعدوا على الكنبة وحطوا رجل على رجل وبدأوا يحكموا. والغريب إنهم مش موجودين، اللي موجود هو صوت قديم لابس شكل جمهور. وهنا الإدراك ما وصفش المجتمع، الإدراك بنى محكمة داخلية واستخدم المجتمع ديكور. والإنسان ساعات بيفضل واقف سنين قدام محكمة محدش حضرها غيره. فقعدة عائلية مثلا ممكن جملة عابرة من خال أو عم تشتغل في دماغك سنين. شوف ابن فلان عمل ايه، الجملة خلصت، القعدة خلصت، الناس رجعت بيوتها، لكن انت فضلت شايلها كأنها حكم نهائي على قيمتك. والأغرب إن نفس الناس بتتغير حسب احتياجك. لما تبقى خايف الناس هتبقى بالنسبة لك محكمة، لما بتبقى ناجح الناس بتبقى بالنسبة لك جمهور هيسقف لك، لما بتبقى مش عايز تتحرك الناس هتبقى بالنسبة لك عذر، مش عايز تشيل مسؤولية الناس هتبقى بالنسبة لك شماعة تعلق عليها خيبتك. يبقى السؤال مش بس الناس هتقول ايه، السؤال الأعمق أنا محتاج الناس يبقوا ايه في المشهد اللي أنا عامله في دماغي. أحيانا المحكمة مش بره البيت، المحكمة بتبقى جوه راسك انت، والقاضي اللي خايف منه ممكن يكون صوتك انت. وساعتها أنا مش عاوزك تهرب من الناس، انت بس محتاج تراجع الصورة اللي جواك انت عنهم، لأن السجن اللي مفتاحه في دماغك مش هيتفتح يا صديقي لما حد من بره يسقف. وهنا ندخل لمنطقة أدق، إدراكنا لحضور ربنا في الموقف. أنا هنا مش بتكلم عن وجود ربنا ولا عن الإيمان ولا عن العقيدة، أنا بتكلم عن إدراكنا إحنا لحضور ربنا في اللحظة بتاعتنا. لأن ربنا لا يتغير من موقف للتاني، ركز، لكن إدراكنا لحضوره يتلون حسب احتياجنا. يعني لما بنغلط بنستدعي الرحمة، لما بنتظلم بنستدعي العدل، لما بنتأخر بنستدعي الحكمة، لما بنخاف بنستدعي الحماية، ولو حد أذانا وقع ساعات بنستدعي الانتقام وإحنا مسميينه عدل. المعاني دي في حد ذاتها مش غلط، الرحمة حقيقية والعدل حقيقي والحكمة حقيقية والحماية كمان حقيقية. المشكلة بتبدأ لما اختار من المعنى الجزء اللي يخدم مشهدي بس، وافتكر إن ده تفسير المشهد كله. في البيت مثلا أب يشوف ابنه ساقط في مادة فيقول ربنا بيعاقبه علشان مش بيسمع كلامي، والأم بتقول يمكن ربنا بيوقفه قبل طريق غلط، والابن نفسه بيقول ربنا مش واقف جنبي. هي نتيجة الامتحان واحدة بس في 3 صور مختلفة، مش لأن ربنا بيتغير من واحد للتاني، لكن لأن كل واحد فيهم شايف من وجعه وخوفه واحتياجه. وهنا لازم نفرق بين الإيمان كاتساع وبين استخدام المعنى كمسكن سريع. في بيوت كتير نفس الأزمة تخلي واحد يقرب من ربنا باتساع وبهدوء، وتخلي واحد تاني يحس إن ربنا سايبه، وتخلي واحد تالت يحول كل حاجة لرسالة مباشرة.
الأزمة واحدة لكن كل قلب داخل عليها بتاريخ مختلف. شخص ظلمك فعلا وبعد فترة حياته اتلخبطت. أول جملة جاهزة: ربنا جاب لي حقي. الجملة مريحة جدا لأنها بتدي وجعك نهاية. بس هل الحدث ربنا عمله مخصوص فعلا علشانك؟ مش شرط. ممكن يكون خسر بسبب قراراته، وممكن يكون في عدل إلهي بطريقة أوسع من فهمك انت. الفرق هنا مهم، ركز. هو انت اتعزيت بالمعنى ولا حولت المعنى لحكم إلهي؟ الإيمان يوسعك، إنما الإدراك الضيق يخلي الكون كله كومبارس في حياتك. ربنا أوسع من قفلة مريحة بالنسبة لك، وأكبر من إننا نحشر حضوره في نهاية على مقاس وجعنا. التعزية جميلة، لكن لما تتحول لحكم على أسرار الناس وحسابات ربنا تبقى مش عزاء، تبقى استيلاء على معنى أكبر مننا. ونفس الشخص اللي ظلمك لو نجح بعد ما أذاك، الفيلم يتلخبط. تبدأ تسأل: هو ليه ربنا سايبه؟ ليه الدنيا ماشية معاه؟ ليه اللي ظلم كسب؟ هنا بيبان إننا ما كناش بندور على الحقيقة بس، إحنا كنا بندور على نهاية تناسب وجعنا إحنا. لو وقع نقول عدالة، ولو نجح نقول الدنيا ظلمة. وفي الحالتين الحدث اتسحب جوه حكايتنا الشخصية، مع إن ممكن اللي حصل له يخصه هو بشكل كامل، ويخص طريقه، ويخص حسابات انت مش شايفها. ونفس الفكرة بتبان في الكورة مثلا. ماتش كورة، مباراة، فريق بيخسر بعد ما جمهوره شتم، فنقول ربنا رد عليهم. لاعب يضيع ضربة جزاء، فالحكاية تتحول من رياضة لأخلاق وقدر ونوايا. فريق يكسب بعد أزمة، فنقول دي علامة. طب يمكن الفريق خسر علشان لعب وحش، يمكن المدرب غلط، يمكن الخصم كان أقوى، بس التفسير الفني بارد ما فيهوش نشوة. التفسير الدرامي ألذ، لأنه بيخليك تحس إن الكون دخل معاك المدرج وجاب لك حقك. وإحنا هنا بنحب التفسير الدرامي لأنه بيخلينا نحس إننا مش متفرجين، إحنا جزء من الرسالة. والله بيحسسنا إن إحنا جزء من الرسالة. وده بيحصل على السوشيال ميديا كمان. لما حد بيقع ندخل نفتش في تاريخه علشان نلاقي سبب مريح لوقعته، ولو حد نجح ندخل نفتش في نيته علشان نقلل من صعوده. مش بنكتفي يا أخي بالحدث، إحنا لازم نديله درس وعقوبة وختمة. أنا هنا مش بكلمك عن الكورة، أنا بكلمك عن طريقتنا إحنا في فهم أي حدث. خسارة غيرنا بتبقى رسالة لينا، نجاح غيرنا بيبقى تهديد لينا، سكوت غيرنا بيبقى موقف مننا، فشل حد من اللي وجعنا يبقى عدالة لينا. وكأن العالم يا أخي كله بيتحرك علشان سيادتك ترتاح، أو علشان يتحرك عشان يشرح لنا إحساسنا. والحقيقة ساعات بتبقى أبسط من كده، وأبرد من كده، وأقل دراما من كده. والله مش كل معنى مؤثر يبقى صادق، ومش كل معنى ريح وجعك يبقى نازل من فوق. في معاني طالعة من الإيمان، وفي معاني طالعة من جرحك، والفرق بينهم يظهر في النتيجة. المعنى الحقيقي يا صديقي بيوسعك، لكن المعنى المجروح بيقفلك على نفسك. أخطر حاجة في الإدراك مش إنه بيكذب كذب كامل، ساعات بيجيب حتة حقيقية ويبني عليها قصة كاملة. حد فعلا قال كلمة قاسية، حد فعلا اتأخر، حد فعلا قصر، حد فعلا ظلم. الجزء الحقيقي موجود، بس هل الجزء الحقيقي كافي للحكم النهائي؟ هنا بقى الفخ، لأنك هتقول لا، ما هو حصل فعلا. حصل، بس اللي حصل حاجة، واللي إدراكك عمله باللي حصل حاجة تانية. في العلاقات مثلا ده بيحصل طول الوقت. زوج قال كلمة باردة، فزوجته ما بتسمعش كلمة باردة بس، ده بتسمع تاريخ من الإهمال. زوجة قالت أنا تعبت، فجوزها بيسمعها كاتهام إنه فاشل، مش كاستغاثة إنها محتاجة سند. ابن بيقول لأبوه أنت مش فاهمني، فالأب بيسمعها إن أنت مالكش قيمة وما بتفهمش، والابن يسمع رد الأب كقهر. كل واحد عنده لقطة حقيقية، بس كل واحد بنى عليها فيلم كامل، والبيت كله بيدفع تمن فيلم محدش راجعه. سفرة كاملة ممكن تتقلب خناقة، مش بسبب الأكل ولا بسبب الكلمة، لكن بسبب المعنى اللي اتلبس في لحظة. حتى جملة زي أنت اتأخرت ممكن تبقى عند واحد سؤال عادي، وعند التاني اتهام، وعند التالت
إعلان إن محدش حاسس بيه. الكلام الصغير ماهوش صغير لما بيدخل على جرح كبير. وعلشان كده أخطر الأفلام هي اللي فيها لقطة حقيقية، لأن اللقطة الحقيقية بتدي الفيلم كله شرعية. صدقني يا صديقي، لقطة واحدة بس ممكن يتبني عليها قصة ظلمة. كلمة واحدة تتحول لتاريخ، موقف واحد يتحول لحكم على علاقة كاملة، وفي المقابل لقطة حلوة من شخص مؤذي ممكن تتحول لدليل براءة. كلمة حلوة تمسح نمط كامل من الإهمال. اعتذار جميل يغطي تكرار مؤلم. الإدراك هنا مش بس بيظلم الناس، ساعات كمان بيخدعك انت لصالح الناس اللي بتأذيك. وصدقني، مش كل لقطة حقيقية تستحق انها تبقى عنوان لفيلم. في ناس ما عندهاش مشكلة في نظرها، لكن عندها مشكلة في ترتيب المشاهد. كل حاجة بالنسبة لهم لازم تخدم حكاية قديمة. لو حد اختلف معاها يبقى ضدها، لو حد سبقها يبقى بيهددها، لو حد نصحها يبقى بيقلل منها، لو حد نجح يبقى الدنيا مش عادلة، ولو حد وقع يبقى حقي رجع. نفس الحياة تتحول لمسرح، وكل شخص يدخل المسرح لازم يلبس دور أنا مجهزهوله. وده بيبان جدا مع الجرح القديم. الجرح القديم بيشتغل زي جهاز عرض. أي موقف جديد يتحط قدامه يعرض عليه فيلمك القديم. يعني مثلا طفل كبر في بيت صوته ما كانش مسموع، لما بيتجوز أي تأخير في الرد يفتح جواه فيلم الهجر. بنت اتربت على النقد، لما جوزها يقول لها ملاحظة بسيطة إدراكها يقول لها أنتي مش كفاية. راجل اتربى إن الرجولة ما بتطلبش، لما مراته تقول له محتاجاك يسمعها كاتهام بالعجز أو انعدام الرجولة. هنا الموقف الجديد ما أخدش فرصته يبقى جديد، اتسحب فوراً على شاشة قديمة. وده يفسر ليه أب ممكن ينفجر في ابنه على غلطة بسيطة، مش لأن الغلطة تستاهل الانفجار، لكن لأنها لمست عجز قديم جوه الأب، أو خوف قديم إنه يفشل كأب، أو صوت قديم بيقول له إن البيت لازم يبقى تحت سيطرتك. وهنا الإدراك ما بيشوهش الموقف بس، ده بيمنع الجديد إنه يبقى جديد. فلان ما بقاش فلان، دي نسخة من اللي خذلك. المدير ماهوش مدير، دي نسخة من سلطة قاسية قديمة. الجمهور ما بقاش جمهور، دول ناس اتريقوا عليك زمان، وبدل ما الموقف يبقى فرصة تفهم حاجة جديدة يتحول لدليل جديد على حكاية قديمة. الجرح ممكن يبقى جرس إنذار، بس ما ينفعش يبقى مخرج الفيلم كله، لأن لما الجرح يمسك الكاميرا كل الوجوه هتطلع شبه وجعك. في الشغل مثلا واحد ما يترقاش، المشهد الخام الترقية راحت لحد تاني. الإدراك ممكن يقول أنا ماليش قيمة، الإدارة ضدي، الناس اللي بتجتهد ما بتاخدش حاجة، وأنا معاك. قد يكون جزء من ده بالفعل صحيح، بس هل ده التفسير الوحيد؟ يمكن في مهارة ناقصة، يمكن التوقيت مش مناسب ليك، يمكن الشخص التاني جاهز أكتر، يمكن في فيلم ظلم، ويمكن في جزء محتاج يتراجع. الإدراك الناضج ما بيهربش من احتمال الظلم، لكن كمان ما بيستخدمش الظلم كطريقة للهروب من المراجعة. وفي البيت نفس الشيء، أب داخل البيت متضايق فبيبتدي يفهم إن لعب أولاده استهتار على تعبه. أم تعبانة تفهم هدوء ولادها على إنه بعد عنها، مش يمكن خوف عليها. أخ كبير يشوف نجاح أخوه الصغير كتهديد لمكانته، مش فرحة في البيت كله. أخت تسمع ملاحظة من أمها على إنها كره، مش يمكن قلق متلخبط. أحيانا البيوت مش بتتوجع من الأحداث الكبيرة، البيوت بتتوجع من تفسيرات صغيرة اتثابت لغاية ما كبرت. كلمة اتفهمت غلط، ونظرة اتلبست معنى، وصمت اترجم إهانة، وبعد سنين البيت كله يبقى عايش على ترجمة لقصة قديمة محدش راجعها. زوجة بقت تفسر سكوت جوزها دايما كإهمال، وزوج دايما يفسر عتاب مراته كأنه هجوم أو نكد، وابن بقى بيفسر نصيحة أبوه دايما كتحكم. مش لأنه كل قراءة غلط بالكامل،
لكن لأنها بقت تلقائية لدرجة إنها ما بتديش للموقف فرصة يتكلم. علشان كده السؤال الأهم مش أنا شايف إيه، السؤال الأهم أنا شايف من أنهي زاوية؟ شايف من خوف، ولا شايف من كرامة موجوعة، ولا شايف من احتياج، ولا شايف من غضب، ولا شايف من جرح قديم؟ هل أنا شايف من إيمان واسع، ولا من معنى استخدمته علشان أقفل وجعي بسرعة؟ تغيير مكان النظر ساعات بيغير القصة كلها، مش لأن الحقيقة اتغيرت، لكن لأنك بطلت تبص عليها من زاوية غلط. اللي يغير زاويته أو يغير العدسة اللي بيبص بيها ممكن ينقذ علاقة، واللي يقدس العدسة بتاعته ممكن يخسر بيت كامل وهو فاكر إنه بيدافع عن الحقيقة. قبل ما تحكم اسأل نفسك، أنا حطيت الناس في دور إيه؟ حطيت ربنا في إدراكي للموقف بصورة إيه؟ حطيت الصدفة فين؟ حطيت اللي أذاني فين؟ حطيت نفسي أنا فين؟ هل أنا البطل طول الوقت؟ هل أنا الضحية طول الوقت؟ هل أنا القاضي طول الوقت؟ هل أنا الوحيد يعني اللي فاهم طول الوقت؟ الأسئلة دي ماهيش رفاهية، الأسئلة دي لسعادتك اسمها فرامل. فرامل ممكن توقفك ثانية تمنع قرار غلط، توقفك قبل ما تقطع علاقة، توقفك قبل ما تشمت، توقفك قبل ما تتهم، توقفك قبل ما تقول الناس، توقفك قبل ما تقول لي علامة. ومش معنى كده إنك تلغي إحساسك أو تكذب وجعك أو تبقى بارد، لأن إحساسك مهم، وجعك مهم، خبرتك كمان مهمة، لكن المهم ده اللي احنا بنتكلم عليه مش شرط يبقى كامل. في فرق بين إن إحساسك بيبقى شاهد وبين إنه يبقى قاضي. في فرق بين إن خوفك ينبهك وبين إنه يكتب الحكم. في فرق بين إن جرحك يطلب حماية وبين إنه يوزع اتهامات على كل اللي حواليك. المشكلة مش إن جواك صوت، المشكلة إن لما صوت واحد يحتكر الميكروفون ويقول إن ده الحقيقة. جوا كل واحد فينا أصوات كتير، والنضج إنك ما تسلمش المحكمة كلها لأعلى صوت. في صوت الخوف، وفي صوت الكرامة، وفي صوت الطفل اللي اتجرح، وصوت الإيمان، وصوت الحكمة، وصوت الغضب. وكل صوت منهم ممكن يقول جملة شبه الحقيقة، لكن شبه الحقيقة مش كفاية علشان تحكم على حياة كاملة. الحقيقة غالباً أهدى من الفيلم. الحقيقة ما فيهاش موسيقى تصويرية عالية، ما فيهاش قفلات مريحة طول الوقت، ما فيهاش شايف أهو. لا، مش شرط، ممكن تبقى أبسط وأقصى في نفس الوقت. أنا اتوجعت بس مش فاهم كل حاجة. أنا اتظلمت بس مش كل اللي حصل بعد كده متعلق بيا. أنا خايف من الناس، بس يمكن الناس في دماغي أكبر من الناس في الواقع. أنا مؤمن بربنا، بس إدراكي لحضوره في اللحظة دي متأثر باحتياجي. الحقيقة مش بتصرخ زي الفيلم، لكن تصمد لما الموسيقى التصويرية تسكت. ودي يا صديقي مش هزيمة، دي بداية نضج، بداية إنك تعرف إن اللي شايفه مهم بس مش كامل، إن وجعك حقيقي بس تفسيرك للوجع محتاج مراجعة، إن الناس موجودة بس صورتهم جوه دماغك مش دايما دقيقة، إن ربنا دايما حاضر بس إدراكك لحضوره ممكن يتلون بضعفك في اللحظة نفسها. النضج مش إنك تبطل تحس، النضج إنك ما تديش إحساسك ختم الحقيقة لمجرد إنه قوي. يمكن أكبر شجاعة مش إنك تقول إن دي الحقيقة، يمكن أكبر شجاعة إنك تقول دي نسختي أنا من الحقيقة. ويمكن تحتاج تتراجع، لأن الإنسان اللي يقدر يراجع إدراكه ده مش ضعيف، ده شخص عنده شجاعة يطلع من دور البطل والضحية والقاضي ويقف قدام الحقيقة من غير ما يجبرها إنها تخدم وجعه. فلو هنلخص كل ده في جملة واحدة، إحنا مش عايشين الحقيقة بس، إحنا عايشين الأدوار اللي إدراكنا وزعها على الحقيقة. وعشان كده ممكن 2 يعيشوا نفس الحدث ويطلعوا بفيلمين مختلفين تماما. وده مش معناه إن مفيش حقيقة، لأ، في حقيقة، بس الحقيقة أكبر من إدراكك وأوسع من احتياجك وأهدى من وجعك وأعمق من القفلات الدرامية اللي انت نفسك تشوفها. الحل مش إنك تبطل تعمل معنى للي بتعيشه، الإنسان من غير معنى بيتوه. الحل يا صديقي إنك تبطل تقدس أول معنى يريحك،
لازم تسأل نفسك، هل ده اللي حصل فعلا ولا ده الدور اللي أنا حطيت اللي حصل فيه؟ هل دي الناس ولا دي صورتي الذهنية عن الناس؟ هل دي رسالة فعلا ولا أنا اللي محتاجها تبقى رسالة؟ هل ده عدل ولا أنا محتاج نهاية للموقف اللي اتحطيت فيه؟ يمكن إحنا عايشين فيلم، بس النضج إنك تعرف إنك مش مضطر تصدق كل مشهد فيه. مش كل لقطة دخلت الكادر هي الحقيقة كلها، ومش كل معنى طبطب عليك يبقى صادق، ومش كل خوف اتكلم جواك يبقى حكمة. أحيانا بداية الرؤية الحقيقية مش إنك تشوف أكتر، بداية الرؤية إنك تهدي الشاشة اللي جوه وتشك في الفيلم اللي اتعرض عليك، وتسأل نفسك مين اللي وزع الأدوار؟ مين اللي قال إن الناس محكمة؟ مين اللي قال إن الصمت إهانة؟ مين اللي قال إن خسارة غيري عدالة ليا؟ مين اللي قال إن أول معنى ريحني هو الحقيقة؟ لما السؤال ده يطلع الفيلم يفقد سلطته، والحقيقة تلاقي فتحة تدخل منها، ومن هنا يبدأ الإدراك من زاوية تانية.